السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بصحه جيده. اليوم كنقترح عليكم وصفه كتجي سهله وراقيه في المنظر. غنحاولوا نوجدوا مع بعض النوغا ديال الجنجلان. فوالا كتجي زوينه بزاف. المقادير غادي نحتاجوا 100 غرام ديال الجلوكوز، غنحتاجوا 10 غرام ديال الماء بارد بيان سور، غادي نحتاجو 100 غرام ديال السكر سنيده، غنحتاجو 70 غرام ديال الزبده، وغنحتاجو 130 غرام ديال الجنجلان. غنكونوا بيان سور نقينا ما محمر ما حتى شي حاجه، دونك غنخليوه بحال هكا. دونك بيان سور مقادير بسيطه، ما نطولش عليكم، ندوزو لطريقه التحضير. الوغ على النار بيان سور درنا اي كاسرونه عندكم، غادي نزيدو 10 غرام ديال الماء، غادي نزيدو معاها بيان سور 100 غرام ديال سنيده و 100 غرام ديال الجلوكوز. نتسناو جوست على هاد العناصر باش تذوب. دونك نتسناو على هاد العناصر جوست تذوب، تندمج مع بعضياتها تذوب تماما. الوغ ملي دابت لينا العناصر كيف ما كتشوفوا، غادي نزيدو دابا الجنجلان. الوغ ملي خلطنا الجنجلان بيان سور كله، دابا غادي نزيدو الزبده. دونك مجرد ما تخلط العناصر بيان سور وتذوب الزبده، كنخليوها فقط شويه غير باش تندمج كليا، واحد تقريبا 2 دقائق ملي تذوب الزبده، وغادي نطفيو عليه. الوغ ملي دابت لينا العناصر، دابا غادي نطفيو عليه البوطه. الوغ بيان سور كناخذوا مول ديال السيليكون بحال هكا. بيان سور يفو فيريفيي كيكونوا كاتبين فيه هنا في هذا الشكل. هذا ماركه مزيانه، دونك ما عرفتش واش كتبان لكم ولا لا. هذا كيكونوا دايرين فيه هنا الا شفتوا، دايرين الماكسيموم 280 درجه، وحتى في الكونجيلاتور بوان 40. دونك هذا كيصلح لهم بجوج. دونك هذا غادي نعمروه بيان سور بالنوغا او بالنوغاتين. دونك من الاحسن سي النوغاتين. دونك نعمروهم. من الاحسن بيان سور ما تعمروهمش كلهم حيت باش ما يفيضوش. دونك كتعمروا غير النص ديالهم بحال هكا، ولا ميم باقل شويه من النص حيت كيفيضوا، دونك باش ما يطيحش لكم لاباط. دونك غادي ندخلوهم على على فرن سخناه على درجه حراره 180 درجه، تقريبا واحد 15 حتى ل 20 دقيقه ماكسيموم. دونك يطيبوا ونرجع لكم. الوغ ملي دازت بالضبط 20 دقيقه، فوالا هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كيف ما شفتوا كيجيو محمرين. دونك دابا ندوزو للطريقه. خصنا نخليهم بيان سور قبل ما نديروا لهم التزيين، خصنا نخليهم حتى يبردوا تماما، عاد نحيدوهم المول ونزينوهم. دونك يبردوا شويه ونرجع لكم. الوغ بيان سور ملي خليناهم حتى بردوا تماما، دونك حيدناهم المول كما شفتوا كيجيو زوينين بزاف. فوالا دونك نتوما بيان سور على حساب لا كولور اللي بغيتو، اما تخليهم مفتوحين او شويه موين. دونك بيان سور باش التزيين دونك يبقى اختياري. غادي ناخذوا باغ اكزومبل اون غاناج اللي كنا وجدنا من قبل. هذه سبق لي وجدتها معكم في هذا لا فيديو ديال لي ماكارون. دونك غادي نديروهم من جوست شويه من الوسط، جوست شويه. فوالا كيجيو بحال هذا الشكل هذا. غادي نخليهم بيان سور حتى يبردوا، بليتو ينشف هاد لاكاناج هادي. كنحاولوا نديرو شويه ماشي بزاف، جوست غير خويط. فوالا دونك كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو فنين بزاف. تقدروا بيان سور تعوضوا هذا بهاد لاكاناش
اللي درت بالشوكولا البيضاء تقدروا تعوضوها بيان سور بالشوكولا السوداء. فوالا دونك نكمل جميع العناصر ونرجع. الوغ ملي كملنا التزيين ديالهم بيان سور هذا هو الشكل النهائي ديالهم، كيجيو رائعين، كيجيو بواحد المنظر غزال وسورتو اللذه لذيذين بزاف مع الجنجلان والزبده، كيجيو فنين. دونك كنتمنى تجربوها وتخليو لي كومونتير والتعاليق ديالكم. اي بيان سور الى عجبتكم ما تنساوش لايكات واشتركوا في القناه باش توصلوا باي جديد، والى موعد قادم ان شاء الله.